السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحبابي، مرحبا بكم معنا مرة أخرى في وصفة جديدة. الوصفة اليوم إن شاء الله تكون عبارة عن كروكيطات بطاطا بالبيشاميل. كيجيو أكثر من رائعين، وكنتمنى إلى جربتوها ما تبخلوش علينا بالتعاليق. ودابا يلا نكوزو طريقة التحضير. أول حاجة غنبداو بالبيشاميل. عندي معلقة زبدة، نص معلقة صغيرة الملاح، وقبيصة الإبزار، معلقة طحين، وكأس الحليب، و100 غرام الجبن مخلطة، موتزاريلا وكيسو دي بولا، 50 غرام الديك الرومي مدخن. هادو هما المقادير اللي غنحتاجو في البيشاميل. غنبداو دابا ندوب الزبدة، وغنضيف لها الطحين، وغادي نحرك. النار تكون مهيله. هذاك الكتل الى شفتوهم بقاو لكم، غير بقاو تحركوهم، تستمروا مع التحريك ومع هي كتعقد، وانتم كتضيفوا الحليب وما كتبقاش عاقده، كترجع يعني ديك الكتل كيتفسخوا من بعضياتهم، وكيرجع يعني صلصه البيشاميل عاديه. ها هي الصلصه من بعد ما بدات كتوجد لي دابا. نتوما كتشوفوا كيف كتجي كريميه. ضفت لها الملاح والابزار شويه، ما مدشي بزاف. ضفت لها ديك بيبي، ودابا غنبدا نضيف في الجبن. هاد الوصفه كتجي لذيذه، خصوصا بهاد صلصه البيشاميل والجبن وداك الديك الرومي المدخن. كتعطي واحد البنه في الكروكيطات عجيبه. وعندي البطاطا اللي سبق لي وسلقتها في الماء، غنبدا نعفصها باي حاجه يعني اللي ما عندوش الالات اللي كيعفص بها يعني البطاطا، واخا بالكاس ولا فرشيطه باش ما كان. غادي نخلط ديك البطاطا والبيشاميل مع بعضياتهم تيتجانسوا لي مزيان. نحرك هاد العناصر مزيان مع بعضيتها، وقبضت البصل وقطعتها مدوره، وخويت يعني من بعضيتهم داك صفحة البصل، يعني خويتهم من بعضيتهم. وانا غنعمرهم بهاد الحشوه. البصل علاش عملتها؟ حيت البصل ملي كتقلى في الزيت كتزيد تخرج البنه ديالها، يعني ديك المذاق ديال البصل ومع داك بيبي المدخن بشاميل كتجي رائعه الصراحه، كتجي غزاله. وملي ساليت دخلتهم الكونجيلاتور واحد الساعه المكانه حتى كيشبروا راسهم مزيان، باش ملي كنقليوهم ما كيدوبناش داك الجبن وديك صلصه البيشاميل، باش ما ك يعني باش ما كتسيحش، كتبقى شابره في راسها. دهنتها بالطحين، وغنضيفها في البيض. وغنرجع مره تانية في البيض، وغنعملها في الشابلوط. الا بغيتو مثلا تضيفوا اي نكهات، بغيتو تعملوا السحتر اولا مثلا معدنوس مقطع وتزيدوه مع البطاطا، يعني تقدر تزيد اي حاجه. انا علاش ما زدتش هنايا يعني نستمتع بشي حاجه اخرى؟
حيت اصلا بيبي يعني بيبي كيكون فيه كيكون يعني المذاق ديالو طاغي، وباش يعني تحس بديك المذاق ديالو ما خصكش تزيد. ولكن كل واحد الاختيار ديالو، كتبقى هي غير فكره وصافي. غادي نعاود نرجع عاود مره ثالثه باش كتزيد تقرمل، وما كنخليوش يخرج لنا ديك الحشوه اللي من داخل، ما كتسيحش في الزيت. الزيت هنايا عندي حاميه، مع هي كتكون بارده والزيت حاميه. يعني فاش كتعملها يعني داك الزيت كيرجع معوض، ما كتبقاش حاميه بزاف، ما كيتحرق دغيا. اللون ديالها كيجي معوض، اللون ذهبي. والعكس الا كان عندكم مثلا الحشوه ديالكم ما دخلتوهاش ما دخلتوش تتشبر في راسها، كخصكم الزيت تكون ماشي تكون شي سخونه بزاف، خصها تكون الزيت بارده يعني تكون النار مهيله، ونزلوا فيها اللي بغيتو باش كيمشي طريقه الطيب كتمشي معوطه. كما كتشوفوا اللون ديالها كيفاش رجع. كما كتشوفوا ما تفرتتت ما حتى حاجه، وكتجي لذيذه. كنتمنى الوصفه اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوها ان شاء الله. وما تنسوش تشتركوا معنا في القناه الى اول مره كتشوفونا. وان شاء الله في المستقبل غادي نعملوا وصفات مملحات والحلويات. والى الملتقى المقبل ان شاء الله، والى اللقاء.